السلام عليكم. معكم أستاذة سناء. في هذا الفيديو غندير دي زيكزارسيس في لو كور ديال لو موفمون اي لو روبو فيتيس ديال ثالثه اعدادي. كنتمنى تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر وما تنساوش تشاركوا وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي جديد. نبداو باول اكزرسيس. دونك l'exercice 1 كيقول complète les phrases par les mots suivants: repos, trajectoire, curviligne, rectiligne, translation, VM égale à D sur T, référentiel, circulaire et rotation. دونك غنشدو هادوك لي مو وغادي نحطوهم في الفراغات اللي عندنا في الجمل التاليه. دونك نبدا نقرا لكم الجمل ونشرحهم باش تعرفوا اشنو ديروا. Pour déterminer le mouvement ou le repos d'un corps, il faut choisir un autre corps appelé au corps de référence. باش نحدد انا واش واحد الجسم في حركه او سكون واجب عليا نحدد الجسم المرجعي. تاني جمله لو موفمون اي سون ريلاتيف، يعني الحركه شي حاجه اخرى كنقولوا بانهم نسبيين، يعني كيعتمدوا على ان كور ريفيرونسيال. Et la troisième phrase est l'ensemble des positions prises au cours du temps par l'objet en déplacement. يعني هي مجموعه ديال المواضع اللي كتاخدها مع الوقت بها باش كنرسموا هذاك المسار ديالنا. شنو هي؟ خاصكم تكونوا عارفينها في الكور. Il y a trois types de trajectoires. شنو هما les types de trajectoires? On a deux types de mouvements. La vitesse moyenne se calcule par la relation. Donc خذوا وقتكم الكافي خدموا les exercices ومن بعد باش تشوفوا la correction. Donc la correction, pour déterminer le mouvement ou le repos d'un corps, il faut choisir un corps appelé le référentiel, au corps de référence. Donc le mot اللي محتاجين حنا هي référentiel. بالنسبة à la deuxième phrase, le mouvement et repos sont relatifs. خاصنا le repos. Troisième phrase, خاصنا un trajectoire. حيت trajectoire أو المسار هو مجموعة ديال لي بوزيسيون اللي كيكونوا سكسيسيف في من كيكون واحد لوبجي في الموفمون. Donc il y a trois types de trajectoires. Les types de trajectoires rectilignes, curvilignes et circulaires. On a deux types de mouvements, en translation et en rotation. La vitesse moyenne se calcule par la relation. Donc la vitesse moyenne égale à la distance sur le temps. Donc pour le deuxième exercice, on a trois questions. La première, convertir en mètres par seconde les vitesses suivantes. Donc عندنا لي فيتاس بالكيلومتر باغ اور وخاصنا نحولوهم المتر باغ سكوند. لا دوزيام كيسيون عندنا كونفرتير عندنا 1 اور نحولو للمينوت، 1 مينوت نحولها لسكوند، 1 اور نحولوها لسكوند. دونك لا تروازيام كيسيون convertir en kilomètres par heure les vitesses suivantes. دونك نحولوهم من المتر باغ سكوند للكيلومتر باغ سكوند باغ اور. عندنا واحد الغابيل كيقول لنا بان الا بغينا نمشيو من الكيلومتر باغ اور للمتر باغ سكوند كنقسموه على 3.6. الا بغينا نمشيو من المتر باغ سكوند كنضربو في 3.6 باش نمشيو للكيلومتر باغ اور. وكنبقاو نعتمدوا على هاد الميثود باش نقدروا نحسبوا باش نكونفيرتيو لا فيتاس. دونك خذوا وقتكم خدموا ليكزارسيس تاع باش تشوفوا لا كوريكسيون. Donc pour la première question, convertir au mètre par seconde les vitesses suivantes. دونك 70 كيلومتر باغ اور غنشدوها باش نحولوها لمتر باغ سكوند غادي نقسموها على 3.6 كما شفنا في القاعده اللي كاينه في الغابيل غادي تعطينا 19.44 متر باغ سكوند. بالنسبه للثانيه كذلك 80 كيلومتر باغ اور غتعطينا 22.22 متر باغ سكوند حيت قسمناها على 3.6. 100 كيلومتر باغ اور حتى هي غنقسموها على 3.6 وغتعطينا 27.77 متر باغ سكوند. بالنسبة لا دوزيام كيسيون convertir 1 heure فيها 60 minutes، 1 minute فيها 60 سكوند. 1 heure اللي شحال فيها من سكوند؟ دونك انا ونعرف بان فيها 3600 سكوند. مي كيفاش غادي نحصل عليها؟ 3600 سكوند راه هي 60 مينوت وكل مينوت فيها 60 سكوند، يعني غنضرب 60 في 60 غتعطيني 3600. بالنسبة لا تروازيام كيسيون باش نحولوا باش نحولوا الكيلومتر باغ اور من المتر باغ سكوند دونك غنضربو في 3.6 كل فيتاس باش نحولوها في اليونيتي ديالها. دونك 10 متر باغ سكوند
عطاتنا 36 كيلومتر باغ اور. 20 متر باغ سكوند غنضربوها في 3.6 وتعطينا 72 كيلومتر باغ اور. كذلك لا تخوازيام 60 متر باغ سكوند غتعطينا 216 كيلومتر باغ اور حيت ضربناها في 3.6. On passe maintenant à l'exercice 3. Donc l'exercice 3 فيه 3 trajectoires. نقراو بعدا l'exercice ونفهموه عا باش نخدموه. On a les positions d'un corps, sachant que l'intervalle du temps entre deux positions successives dans les 3 trajectoires t égale à 4 secondes. دابا انا كناخد هاد لي trajectoires وكل ما بين بوين و بوين كنحسب t égale à 4 secondes. كنلقاها كتبقى نفسها entre chaque deux points. ولكن لا ديستانس اللي كتبدل هداكشي علاش لا فيتاس كتغير. La première question donne les types de trajectoires. La deuxième question يعني la première هي أنواع المسارات. الثاني donne la nature du mouvement dans les trajectoires justifie يعني طبيعة الحركة في المسارات الثلاث وعلل جوابك. La troisième question calculer en mètres par seconde la vitesse moyenne entre A1 et A2 dans les trajectoires. أنا بغيت نعرف شحال لا فيتاس موين أو السرعة المتوسطة ما بين A1 و A2. دونك ناخد لا ديستانس وكنحسبهم. لا ديستانس كنعتمد على ليشيل. عندي كل دو كارو فيهم 5 متر وكنحدد لا ديستانس والتي راه عندي وكنحسب لا فيتاس. خدموا ليكزارسيس عا باش تشوفوا لا كوريكسيون. La première question donnez les types des trajectoires. دونك بالنسبه لينا حنا لي تيب دو تراجيكتوار عندنا 3. يا اما ريكتيلين اللي هو مستقيمي، يا اما كيرفيلين اللي هو منحني، يا اما سيركولير اللي هو دائري. بالنسبه للصوره اللي عندنا كنلاحظوا ان لي تراجيكتوار كلهم عندنا ريكتيلين. La deuxième question donnez la nature du mouvement dans les trajectoires justifiées. ملي كيقول لك هو عطيني لا ناتور دو موفمون يعني طبيعه الحركه. حنا من قرينا طبيعه الحركه قرينا 3. يا اما كتكون اكسيليري، يا اما يونيفورم، يا اما غوطاردي. الا كانت اكسيليري فكنلاحظوا ان لا ديستانس غاداو كتاوغمونطا اولا غاداو كتزاد. الا كانت غوطاردي فكنلاحظوا ان لا ديستانس غاداو كتنقص مع الوقت. يا اما الا كانت متساويه كنقولوا ان موفمون يونيفورم. دونك بالنسبه للتراجيكتوار 1 الموفمون عندنا يونيفورم. علاش؟ كار ليكار اونتر دو بوين سكسيسيف ريست كونستانت. هذاك ليكار اونتر لي ديستانس او المسافه اللي ما بين كل دو بوين كنلاحظوا انها بقات ثابته ما تغيراتش، كنقولوا موفمون يونيفورم. بالنسبه للتراجيكتوار الثاني كنقولوا موفمون اكسيليري. علاش؟ حيت ليكار اونتر دو بوين سكسيسيف اوغمونط، كنلاحظوا ان لا ديستانس اونتر شاك دو بوين غادو كتزاد. Trajectoire ثالث mouvement retardé car l'écart entre deux points successifs diminue. كنلاحظوا ان la distance entre chaque deux points كنلاحظوا ان غادو كتنقص. Pour la troisième question, calculez en mètres par seconde la vitesse moyenne entre A1 et A2 dans les trajectoires. Donc حنا عارفين que VM او السرعة المتوسطة اللي هي la vitesse moyenne égale à la distance اللي هي المسافة على le temps يعني اللي هو الزمن. Pour le trajectoire 1 كي كنلاحظوا في الصورة فكنلقاو entre A1 و A2 كاين 4 كارو. 4 كارو كل 2 كارو فيهم 5 متر يعني هي 5 plus 5 la distance sur 4 غتعطينا 2,5 متر par seconde. Pour le trajectoire numéro 2 فكنلاحظوا ان كاين entre A1 و A2 كاين 2 كارو يعني 5 متر. 5 غنقسموها على 4 غتعطينا 1,25 متر par seconde. بالنسبة للتراجيكتوار 3 فعندنا لا ديستانس entre A1 et A2 عندنا 6 كارو. 6 كارو يعني كل جوج فيهم 5 هي 5 plus 5 plus 5 هي 15 على 4 غتعطينا 3,75 mètres par seconde. On passe maintenant à l'exercice numéro 4. Une voiture quitte une ville A à 9h45 minutes et arrive à ville B à 14h30 minutes. قالك بأن واحد الفواتور تحركات من واحد المدينة A مع 9:45 دقيقة ووصلت لمدينة B مع 14h30 minutes. كيلي لا دوري دو سو تراجيكتوار؟ شناهي لا دوري اللي مشى بها من فيل A لفيل B؟ كاين لا ديستانس باركورو ا اون فيتاس موين دو 80 متر بار سكوند. قالك شناهي لا ديستانس اللي قطع من لا فيل A لفيل B مع العلم انه مشى بسرعة متوسطة كتساوي 80 متر بار سكوند. خذوا وقتكم الكافي
خدموا ليكزارسيس عاد شوفوا لا كوريكسيون. دونك بالنسبه لا كوريكسيون ديكزارسيس 4 لا دوري دو سو تراجيكتوار غنشدو الوقت مع وصل وغنقصوا منه الوقت مع خرج وغتعطينا لا دوري اللي دار باش وصل من ا ل بي. دونك هي 14 اور 30 مينوت ناقص 9 اور و 10 مينوت غنلقاوها هي 5 اور و 20 مينوت اللي كتساوي بغيت نحول انا السكوند باش تجيني سهله من نبغي نحسب لا فيتاس. بالنسبه لخمسة اور باش نحولها للسكوند غنضربها في 3600 كما درنا في ليكزارسيس 2 و20 مينوت باش نحولها للسكوند غنضربها في 60 حيت كل مينوت فيها 60 سكوند وغادي نحسب غنلقى 19200 سكوند. La deuxième question, quelle est la distance parcourue à une vitesse moyenne de 80 mètres par seconde? حنا كنعرفوا ان VM او لا vitesse moyenne égale la distance sur T. Donc D الا بغيت D فغادي ندير VM فوا T اللي كتساوي 80 متر بار سكوند وغنضربها في 19200 سكوند وغتعطيني لا ديستانس هي 153600 متر. نحولها للكيلومتر نضربها في 0.001 غتعطيني 153.6 كيلومتر. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم وما تنساوش تطرحوا التساؤلات ديالكم واللي ما فهمش اكزرسيس يحاول يباسي ليا ميساج او لي كومونتي ونعاود نشرح ليكزرسيس